sweeting diamond of the way. ناصر يا ولد تتكلم زي الناس والله تحلم بك آخر الليل تتكلم. لا تقلقي لن تتحلمي. يما يخوف بس. لا تقولين عنني وسخ، لقد تحممت قبل قليل. ريحتك طالعة يا ولد. دخليها إلى الداخل إن كانت طالعة. بسم الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله. الثاني ايش شنو بقول هالصوت؟ اليوم؟